السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم في قناة ساينتفك العلمية لشرح منهج الكيمياء والفيزياء للمراحل الثانوية. طبعا النهاردة معادنا في الفيديو الثاني في كورس التأسيس في الكيمياء. في الفيديو اللي فات كنا اتكلمنا على الذرة وعرفنا المكونات بتاعتها وعرفنا العدد الذري وعرفنا العدد الكتلي وعرفنا نوزع الإلكترونات في مستويات الطاقة الرئيسية، وبناء على التوزيع ده كنا بنحدد نوع العنصر اللي موجود في الجدول، سواء هو فلز ولا لا فلز ولا شبه فلز ولا غاز خامل ولا عنصر مشع. وبعد كده عرفنا في الاخر خالص يعني ايه تكافؤ. في فيديو النهارده باذن الله هنتكلم عن 4 موضوعات مهمين جدا جدا جدا. اول واحد فيهم هيكون خطوات كتابة الصيغة الكيميائية. الموضوع الثاني هنتكلم على الفرق ما بين الاحماض، القواعد، الاكاسيد، الاملاح، الغازات، هنعرف كل واحد فيهم ده عبارة عن ايه. بعد كده هنعرف يعني ايه حمض قوي، يعني ايه حمض ضعيف، هنعرف يعني ايه قاعدة قوية، هنعرف يعني ايه قاعدة ضعيفة. بس قبل ما نبدأ، لو لسه ما عملتش اشتراك في القناة اعمل اشتراك وفعل الجرس علشان يوصل لك كل الفيديوهات الجديدة. يلا بينا نستعرض 3 جداول كنا اتكلمنا عنهم في الفيديو اللي فات لانهم مهمين جدا وشغلنا كله النهاردة معتمد عليهم. يلا بينا. الجدول ده احنا شفناه المرة اللي فاتت، كنا بنقول هنا في الخانة دي اسم العنصر، هنا الرمز الكيميائي بتاعه، وهنا التكافؤ. يعني الليثيوم رمزه Li والتكافؤ بتاعه احادي، صوديوم، بوتاسيوم، فضة، كل ده احادي. طب لو جينا النحاس رمزه Cu وفي منه احادي وفي منه ثنائي، ده معناه ان النحاس ليه تكافؤين. لو النحاس تكافؤ احادي قلنا المرة اللي فاتت اسمه النحاسوز، لو النحاس تكافؤ ثنائي قلنا يبقى اسمه النحاسيك. مغنيسيوم، كالسيوم، زنك، الباريوم، الزئبق، كل ده ثنائي. الحديد قلنا في منه ثنائي وفي منه ثلاثي، لو ثنائي يبقى اسمه حديدوز، لو ثلاثي هيبقى اسمه حديديك. الذهب والالومنيوم الاتنين دول ثلاثي. طب دي العناصر الفلزية. العناصر اللافلزية خدنا برضو الجدول ده، كنا بنقول اسم العنصر هيدروجين، كلور، فلور، بروم، يود، كل دول كانوا احادي. اكسجين ثنائي. الكبريت في منه ثنائي ورباعي وثلاثي، ما تقلقش اللي بيبقى لها اكتر من تكافؤ هو كده كده بيحددهولك. الفوسفور، النيتروجين، الاتنين دول في منهم ثلاثي وفي منهم خماسي. طب والكربون دايما رباعي. دي العناصر اللافلزية. في عندي حاجة اسمها المجموعة الذرية. نفتكر مع بعض يعني ايه مجموعة ذرية. كنا بنقول المجموعة الذرية دي عبارة عن اكتر من ذرة متحدين مع بعض وعليهم شحنة من فوق. لازم علشان اقول عليها مجموعة ذرية الاقي في شحنة من فوق. يعني الامونيوم NH4 عليها موجب. على فكرة دي المجموعة الوحيدة اللي موجبة، هي الوحيدة اللي عليها موجب من فوق، الباقي كله سالب. طب النترات، النيتريت، الهيدروكسيد، كل دول احادي، وفيها كمان البيكربونات وفيها البيكبريتات، كل دول احادي. طيب الاسيتات رمزها CH3COO عليها سالب من فوق، معناها طالما لقيت سالب واحد بس يبقى معناه ان التكافؤ بتاعها احادي. طب دي مجموعة عضوية ان شاء الله هندرسها بالتفصيل في سنة ثالثة. الكربونات والكبريتات والكرومات كل دول ثنائي، بس خد بالك بقى عليهم ايه؟ سالب 2 من فوق. يبقى لو عليهم سالب من فوق سالب 1 او موجب 1 يبقى التكافؤ احادي، لو عليهم سالب 2 يبقى ثنائي، عليها سالب 3 يبقى ثلاثي. دي مجموعة الفوسفات BO4 سالب 3 يبقى دي المجموعة اللي هو التكافؤ بتاعها ثلاثي. لو معاك اي مركب كيميائي وعايز تكتب الصيغة الكيميائية بتاعته، 5 مراحل بتتبعهم اثناء كتابة الصيغة. اول مرحلة بتكتب اسم المركب باللغة العربية. بعد كده بنكتب تحت كل عنصر او تحت كل مجموعة ذرية بنكتب رمزها. تحت الرمز هنكتب التكافؤ. بعد كده هنعمل اختصار للتكافؤات. بعد كده هنعمل تبادل للتكافؤات. سيبك بقى من الكلام النظري ده كله وتعالى نطبق مع بعض بالورقة والقلم. بص يا سيدي، قبل ما نبدأ عايز اقولك ان اي مركب كيميائي بنقسمه نصين، في جزء في الطرف الشمال وفي جزء في الطرف اليمين. هو ايه اللي في الشمال وايه اللي في اليمين؟ الصيغة الكيميائية جزء موجب وفي منها جزء سالب، بمعنى ان انت لو في الصيغة الكيميائية بتاعتك هيدروجين نكتبه هنا في ناحية الموجب. طب لو معاك هيدروكسيد لا نكتبه ناحية السالب. طب لو معاك فلز ليه هنكتبه هنا؟ لان الفلز احنا عرفنا من المرة اللي فاتت انه بيفقد الكترونات ويتحول لايون موجب. طب لو لا فلز لا نكتبه في الناحية دي في اليمين. ليه؟ لان اللا فلز عرفنا من المرة اللي فاتت ان هو بيكتسب ويتحول لايون سالب. طب لو معانا مجموعة
ذرية موجبة زي مين؟ زي ال NH4، هي الوحيدة اللي مجموعة الذرية الموجبة، نكتبها في الطرف ده. طب لو معايا مجموعة ذرية سالبة زي مين؟ زي الهيدروكسيد، النترات، الكربونات، الكبريتات، كل ده بنكتبه في الطرف ايه؟ في الطرف اليمين. طب تعالى بقى نطبق على القاعدة دي وناخد الأمثلة بتاعتها. لو جيت قلت لك اكتب الرمز الكيميائي لكلوريد الصوديوم، اهو ادي كلوريد الصوديوم. اول خطوة كتبنا اسمه بالعربي، تاني خطوة عوض عن كل عنصر بالرمز بتاعه. الكلوريد Cl اللي هو الكلور، والصوديوم Na. طيب بعد ما كتبنا العناصر، بعد ما كتبنا الرموز بتاعتها، عوض بالتكافؤ بتاعها. الكلور احادي، طب والصوديوم احادي. طب الخطوة اللي بعد كده المفروض اعمل اختصار للتكافؤات. هل ده يقبل القسمة؟ هل ده يقبل القسمة؟ لا. طالما ما ينفعش اعمل له اختصارات، على طول خش على المرحلة اللي بعدها، اعمل تبادل للتكافؤات. ال Na يتكتب تحتها واحد، بس خد بالك الواحد ما بيتكتبش. Cl يتكتب تحتها واحد والواحد ما بيتكتبش. يبقى ده الرمز الكيميائي لكلوريد الصوديوم. واحد بقى يجي يقول لك ده انا مش هكتبه كده وهكتبه ClNa، مش هي يا مستر؟ هقول له لا مش هي. ليه؟ لان القاعدة دي كانت بتقول لك الجزء اللي في الشمال يبقى موجب، هنا الجزء اللي في الشمال موجب. الجزء اللي في اليمين سالب، هنا الجزء اللي في اليمين سالب. يبقى الصيغة دي صح والصيغة دي غلط. طب لو جيت قلت لك مثال تاني، اكتب لي الرمز الكيميائي لبروميد البوتاسيوم. هنكتبه ازاي؟ اول حاجة كتبنا اسمه بالعربي، بعد كده عوض عن كل عنصر بالرمز بتاعه. البروميد يبقى الBr، البوتاسيوم يبقى الK. عوض عن كل عنصر بالتكافؤ بتاعه. البروميد احادي، طب البروميد احادي والبوتاسيوم برضو احادي. نبدأ نعمل ايه؟ يقبلوا القسمة؟ لا ما يقبلوش. يبقى على طول نعمل ايه؟ تبادل. الK يتكتب تحتها واحد، بس الواحد ما بيتكتبش. الBr يتكتب تحتها واحد والواحد ما بيتكتبش. يبقى ده رمز بروميد البوتاسيوم. هل ينفع نكتبه الBrK؟ لا طبعا مش هينفع. ليه؟ لان الجزء اللي في الشمال لازم يكون موجب اللي هو البوتاسيوم، طب والجزء اللي في اليمين لازم يكون سالب اللي هو البروم. طب لو جيت قلت لك اكتب الرمز الكيميائي لهيدروكسيد الصوديوم، طب يبقى اول حاجة نكتبه بالعربي، اهو ادي هيدروكسيد الصوديوم. بعد كده عوض عن كل عنصر او كل مجموعة ذرية بالرمز بتاعها. الصوديوم Na، الهيدروكسيد OH. بعد ما عوضنا بالرموز عوض بالتكافؤات. الهيدروكسيد احادي، الصوديوم احادي. ينفع نقسمهم؟ لا ما ينفعش نختصر ولا ينفع نعمل اي حاجة. يبقى على طول اعمل ايه؟ التبادل. ال Na يتكتب تحتها واحد بس الواحد ما بيتكتبش. الهيدروكسيد يتكتب تحتها واحد والواحد ايه؟ ما بيتكتبش. يبقى ده رمز مين؟ هيدروكسيد الصوديوم. فعلا ادي ال OH المفروض تتكتب فين؟ تتكتب في اليمين. والفلز بيتكتب فين؟ الفلز بيتكتب فين؟ في الشمال. لو جيت قلت لك اكتب الرمز الكيميائي لفلوريد الكالسيوم. فلوريد الكالسيوم يبقى نكتب الفلوريد الكالسيوم. طب كتبنا اسمه بالعربي. الفلوريد اللي هو الفلور يبقى F، طب والكالسيوم اللي هو Ca. الكالسيوم ثنائي والفلور احادي. هل ينفع اعمل اختصارات؟ لا ما ينفعش. ليه؟ اصلهم ما بيقبلوش الاسم على نفس الرقم. ده ممكن يقبل الاسم على 2 بس ده ما ينفعش. اقل حاجة لازم يكون واحد صحيح، رقم صحيح. على طول اعمل ايه؟ اعمل تبادل. الCa الكالسيوم اتكتب تحتها واحد، يبقى الCa بس الواحد ما بيتكتبش. الF هيتكتب تحتها كام؟ هيتكتب تحتها 2، يبقى ده رمز فلوريد الكالسيوم. لو جيت قلت لك اكتب الرمز الكيميائي لكربونات الحديد 2، اول حاجة اكتبه بالعربي كربونات الحديد 2. ده الرمز اللاتيني او الرقم اللاتيني معناه 2. طب هو انا ليه قلت لك 2؟ لان الحديد ده انا عارف ان الFe ممكن يكون ثنائي وممكن يكون ثلاثي، فلازم هو في السؤال يحدد لي هل هو التكافؤ بتاعه ثنائي ولا التكافؤ بتاعه ثلاثي. الكربونات الرمز بتاعها CO3،
الحديد الرمز بتاعه Fe. قال لي هنا ان الحديد ثنائي يبقى التكافؤ بتاعه 2. الكربونات دايما التكافؤ بتاعها ايه؟ ثنائي. ده هنا 2 وهنا 2. هنا ينفع اقبل القسمة على الاتنين يبقى 1. هنا ينفع يقبل القسمة على الاتنين برضو يبقى 1. يبقى الاتنين دي بقت 1 والاتنين دي بقت 1. خلاص اعمل ايه؟ تبادل. هيبقى الاف اي تحتها 1 والواحد ما بيتكتبش. السي او 3 يتكتب تحتها 1 والواحد ما بيتكتبش. طيب دي كده صح. لو واحد عملها لي كده اف اي 2 سي او 3 الكل 2 هقول له انت غلط. طالما هينفع يقبل الاسم على رقم اعمل لهم اختصار. طب لو جيت قلت لك اكتب الرمز لكربونات الحديد 3. كربونات الحديد 3. الكربونات يبقى السي او 3، الحديد يبقى الاف اي. انا بقول لك هنا ان الحديد التكافؤ بتاعه ثلاثي يبقى 3 تحت الاف اي، والكربونات ثنائي ينفع يقبل الاسم على نفس الرقم. ده يقبل على 2 بس ده ما يقبلش، ده يقبل على 3 بس ده ما يقبلش. يبقى خلاص ما تختصرش واعمل ايه؟ تبادل للتكافؤات. الاف اي هيتكتب تحتها 2، السي او 3 هيتكتب تحتها كام؟ 3. بس خد بالك بقى السي او 3 طالما المجموعة الذرية هتاخد اكبر من 1، هتاخد تكافؤ او رقم تحتها اكبر من الواحد، يبقى لازم نعمل قوس كبير ونحط الرقم تحتيه. ده كده صح. لكن واحد هيجي يكتبها لي Fe2 CO3 ويروح عامل 3 تحت ال3، هقول له انت غلط. ليه؟ لان ال3 دي هتبقى تبع ال3 دي بتاع الاكسجين، يبقى 3 في 3 ب9 اكسجين. لكن الكلام ده غلط. المفروض ال3 كانت تبقى لكل الكربونات مضروبة في الكربونات كلها، عشان كده بروح عامل قوس وبروح عامل ال3 تحت القوس. لو جيت قلت لك اكتب الصيغة الكيميائية لهيدروكسيد الألومنيوم، نروح كاتبين اسمه بالعربي هيدرو أكسيد الألومنيوم. طيب أول خطوة كتبناها الاسم بالعربي، تاني خطوة اكتب الرمز الهيدروكسيد OH، الألومنيوم Al. الألومنيوم ثلاثي، الهيدروكسيد أحادي. ينفع نقسم؟ لا ما ينفعش، يبقى اعمل تبادل على طول. هيبقى ال Al تحتها 1 بس الواحد ما بيتكتبش. ال OH هتكتب تحتها كام؟ 3. بس اي مجموعة ذرية بتاخد اكبر من الواحد بنعملها في قوس. طيب تمام، يبقى ده كده رمز هيدروكسيد الألومنيوم. في قاعدة تانية بقى كده انا هختصرها لك، لما اجي اقول لك اكتب الرمز الكيميائي لأول أكسيد كذا، ثاني أكسيد، سادس فلوريد، أول ثاني ثالث رابع وهكذا، يبقى الأول دي 1 والثاني يبقى 2 وثالث يبقى 3. إزاي يا مستر؟ بص يا سيدي، اكتب الرمز الكيميائي لأول أكسيد الكربون. هنكتبه إزاي؟ الكربون اكتب تحته على طول C، الأكسيد اكتب تحته على طول O. أول يبقى تحت 1 والواحد ما بيتكتبش. يبقى الرمز الكيميائي لأول أكسيد الكربون CO. بنعمل الكلام ده إمتى؟ لما أجي أقول لك اكتب الرمز الكيميائي لأول أكسيد كذا، اللي مش عارف لتاني كذا، تالت كذا. يبقى لو الاسم بتاعي بدأ بأول تاني تالت رابع أي رقم بنعمل كده، الكربون تحتها الأكسيد تحتها O، أول يبقى 1. طب لو جيت قلت لك ثاني أكسيد الكربون هنكتبها ازاي؟ الكربون الأكسيد يبقى O، ثاني يبقى 2، يبقى ده فعلا الرمز الكيميائي بتاع ثاني أكسيد الكربون. جيت قلت لك اكتب الرمز الكيميائي لسادس فلوريد الكبريت، سادس فلوريد الكبريت. الكبريت S، الفلوريد يبقى F، سادس يبقى 6. خلصت. امتى بنعمل الكلام ده؟ لما يجي يقول لي أول تاني تالت رابع خامس سادس وهكذا. لو جيت بقى قلت لك اكتب لي حمض، هنكتب الصيغة الكيميائية الحمض ازاي؟ جيت قلت لك اكتب رمز حمض الهيدرو كلوريك، هنعرفها ازاي؟ هيدرو يبقى هيدروجين، كلوريك اللي هو الكلور، الهيدروجين أحادي، الكلور أحادي. اعمل المقص هيبقى HCl. انا هكتبها كده،
لكن لو واحد كتبها لي كده CLH هقول له انت غلط. ليه؟ لسه واخدين في القاعدة اللي فاتت ان الهيدروجين لازم يكون في الطرف على ايدنا الشمال، وان اللافلز لازم يكون في الطرف اليمين، يبقى HCl اللي هو الصيغة الكيميائية الحمض الهيدروكلوريك. لو جيت قلت لك اكتب الصيغة الكيميائية الحمض الكبريتيك اهو، يبقى حمض الكبريتيك كتبنا الاسم بالعربي كبريتيك يبقى SO4 اللي هي الكبريتات، حمض يبقى على طول H. الاتش التكافؤ بتاعها احادي، الكبريتات ثنائي، اعمل المقص، الاتش هيتكتب تحتها 2 يبقى H2. SO4 هيتكتب تحتها كام؟ 1، والواحد ايه؟ الواحد ما بيتكتبش، يبقى ده الرمز الحمض الكبريتيك. لو جيت قلت لك اكتب رمز حمض النيتريك يبقى تكتب اسمه بالعربي حمض النيتريك. بعد كده نعمل ايه؟ النيتريك اللي هي النترات يبقى NO3، حمض يبقى الاتش. طيب الاتش التكافؤ بتاعه احادي، النترات احادي، اعمل المقص هيبقى الصيغه الكيميائيه بتاعتي HNO3، ده اللي هو حمض النيتريك. دلوقتي بعد ما عرفنا ازاي نكتب الصيغه الكيميائيه لاي مركب كيميائي، يلا بينا نعرف انواع المركبات الكيميائيه. بص يا سيدي، المركبات الكيميائيه دي 5 انواع، في منها احماض، قواعد، اكاسيد، املاح، غازات. طبعا في حاجات تانية بس دول اكتر 5 فئات او اكتر 5 انواع موجودة في المركبات الكيميائية. يلا بينا نتعرف على كل نوع فيهم بالتفصيل وايه الفرق ما بينهم وما بين النوع التاني. يلا بينا. يبقى زي ما عرفنا ان المركبات الكيميائية 5 انواع، يا اما احماض يا قواعد يا اكاسيد يا املاح يا غازات. ايه الفرق ما بينهم هم كلهم، ويعني ايه اصلا احماض ويعني ايه قواعد ويعني ايه اكاسيد؟ يعني ايه الحاجات دي؟ بص يا سيدي، معناه ان التركيب الكيميائي بتاعه فيه هيدروجين، ولما بيعمل التفاعل بيفقد الهيدروجين ده. زي ايه؟ مثلا لو جيت قلت لك ال HCl حمض الهيدروكلوريك، هبدأ افعله مع ال NaOH هيدروكسيد الصوديوم، ايه اللي هيحصل؟ ال Cl ده بيمسك في ال Na هيدي لك ال NaCl. طب وال H هتطلع تمسك في ال OH هتدي لك الميه. الماده اللي فقدت الاتش اللي هو ده يبقى ده اسمه حمض. يبقى الحمض هو الماده اللي بتفقد الهيدروجين. طيب تمام جدا. معايا بقى نوعين من الاحماض، في حمض معدني وحمض العضوي. ايه الحمض العضوي؟ دي الماده اللي بيبقى مصدرها كائن حي. يعني ايه؟ بيبقى معاك كائن حي، حشره، نبات، حيوان، اي كائن حي، بنبدأ نجيب منها مادة كيميائية بيبقى اسمها مادة عضوية أو حمض عضوي. طب الأمثلة اللي عليها وأنا هعرفها إزاي؟ بص يا سيدي، دايما هتلاقي الحمض العضوي في المجموعة دي COOH، دي على بعضها كده اسمها مجموعة الكربوكسيل. يبقى مجموعة الكربوكسيل دي بتميز الأحماض العضوية. طب مثال عليها، لو جيت قلت لك HCOOH ده اسمه حمض الفورميك. اسمه حمض ايه؟ الفورميك. لو جيت قلت لك CH3COOH، طالما لقيت مجموعة الكربوكسيل دي يبقى دي عبارة عن حمض ايه؟ حمض عضوي، ده اسمه حمض الاسيتيك. الاحماض المعدنية بقى بيبقى مصدرها اي حاجة غير الكائن الحي، يعني ممكن تكون محضرها في الصناعة. طيب زي ايه؟ زي مثلا جيت قلت لك ال HCl حمض الهيدروكلوريك، هل في مجموعة الكربوكسيل؟ لا، يبقى ده حمض معدني. لو جيت قلت لك H2SO4 هل في مجموعة كربوكسيل على بعضها كده؟ لا، يبقى اسمه حمض ايه؟ معدني. جيت قلت لك H2CO3 حمض الكربونيك، هل في مجموعة كربوكسيل؟ لا، يبقى ده كمان حمض معدني. يبقى الأحماض نوعين، يا إما أحماض عضوية يا إما أحماض معدنية. طب القواعد بقى، هنا هيدروكسيد الصوديوم، المادة اللي بتفقد هيدروكسيد بيبقى اسمها قاعدة، وهنعرف ان في منها حاجة جزء اسمه قلويات مش هنتكلم فيه دلوقتي. يبقى المادة اللي بتفقد هيدروجين بيبقى اسمها ايه؟ اسمها حمض. والمادة اللي بتفقد هيدروكسيل اسمها ايه؟ قاعدة. طيب هنا الأحماض كان دايما هنا فيها اتش، هنا فيها اتش، هنا فيها اتش. الأحماض هيدروجين هيدروجين هيدروجين. يبقى الأحماض دايما بما انها بتفقد هيدروجين هنلاقي ان الأحماض المعدنية بدايتها هيدروجين والأحماض العضوية نهايتها هيدروجين. لكن القواعد
هنلاقي ان دايما في القواعد نهايته هيدروكسيد. طب زي ايه؟ لو جيت قلت لك NaOH هيدروكسيد صوديوم، جيت قلت لك CaOH الكل 2 اللي هو هيدروكسيد الكالسيوم، لو جيت قلت لك KOH اللي هو هيدروكسيد البوتاسيوم، يبقى دايما القواعد نهايتها هيبقى فيها ايه؟ فيها مجموعة هيدروكسيد. طب الاكاسيد بقى، كلمة اكسيد معناها ايه؟ معناها ان في اكسجين ماسك في العنصر بتاعي. طب الاكاسيد نوعين، في حاجة اسمها اكاسيد فلزية او اكاسيد قاعدية، وفي حاجة اسمها اكاسيد لا فلزية او اكاسيد حامضية. بما ان اسمه اكسيد فلز هيبقى الفلز ماسك في الاكسجين. طب زي ايه؟ لو جيت قلت لك MgO اللي هو اكسيد المغنيسيوم، لو جيت قلت لك CaO اللي هو اكسيد الكالسيوم، يبقى هنا بيبقى معاك فلز ماسك في اكسجين، بيبقى اسمه اكسيد فلز او اكسيد قاعدي. انا ليه قلت قاعدي؟ لان ده بيبدأ يدوب في المية وبيبدأ يديلك قاعدة مش هنتكلم عنها دلوقتي. طب اكاسيد لا فلزية، بما انها لا فلزية يبقى اللا فلز ماسك في الاكسجين. طيب زي ايه؟ لو جيت قلت لك CO2 هنا كربون لا فلز ماسك في الاكسجين، يبقى ده اسمه اكسيد لا فلز. لو جيت قلت لك SO3 كبريت لا فلز ماسك اكسجين، يبقى ده اكسيد ايه؟ لا فلز. طب الاملاح بقى، الاملاح بقى اي ايون موجب ماسك في اي ايون سالب. يعني ايه؟ لو جيت قلت لك NaCl هل فيها هيدروجين؟ لا، يبقى مش حمض. هل فيها هيدروكسيل؟ لا، يبقى مش قاعدة. هل فيها اكسجين؟ لا، يبقى مش اكسيد. يبقى الاملاح اي ايون موجب ماسك اي ايون سالب. لو جيت قلت لك ده NH4 NO3 نترات الامونيوم. الامونيوم بتبقى مجموعة ذرية موجبة، والنترات مجموعة ذرية سالبة. اي موجب مع اي سالب يبقى ده عبارة عن ايه؟ عبارة عن ملح. طيب تمام جدا. طب لو جيت قلت لك ده KOH هل ده ملح؟ هتقول لي ده ايون موجب وده ايون سالب يبقى ملح، صح؟ هقول لك غلط. ليه؟ لان الهيدروكسيد دي عبارة عن قاعدة. طالما شفت هيدروكسيد يبقى قاعدة، يبقى ده ما ينفعش يكون ايه؟ ما ينفعش يكون ملح. طب الغازات بقى، الغازات معايا 3 انواع. في حاجة اسمها غازات نشطة، اول ما تسمعها على طول اكتب منها 2. يعني ايه؟ سمعت الهيدروجين اكتبه في المعادلة H2، سمعت الاكسجين اكتب الO2، سمعت النيتروجين اكتب الN2. طب الفلور F2، الكلور Cl2، البروم Br2، اليود اكتب الI2. يبقى دي اسمها غازات نشطة. ليه؟ لان دايما هتلاقيها في شكل جزيئات ثنائية الذرة. يعني ايه جزيء ثنائي الذرة؟ هتلاقي ان الذرة ماسكة في واحدة تانية شبهها بالظبط، ذرتين شبه بعض، يبقى ده اسمه جزيء عنصر او اسمه جزيء ثنائي الذرة في الغازات النشطة. اول ما تسمع حاجة من الحاجات دي في اي معادلة عشان هنحتاجها المرة الجاية على طول لازم تكتب تحتها 2. ما ينفعش تكتب اكسجين وخلاص، لازم تكتب الO تحتها 2. طب في حاجة تانية اسمها غازات مركبة. يعني ايه غازات مركبة؟ بما انه اسمه مركب يبقى ده عبارة عن مجموعة ذرات متحدين مع بعض. المركب تعريفه اكتر من ذرة متحدين مع بعض بنسب وزنية ثابتة. يعني ايه؟ لو جيت مثلا اديتك المثال ده NH3 ده اسمه الامونيا، خد بالك ده اسمه الامونيا بالالف، لكن في عندي NH4 دي اسمها الامونيوم، دي عبارة عن مجموعة ذرية موجبة. طب ليه اسم تاني اسمه النشادر؟ هنا النيتروجين ماسكة 3 ذرات هيدروجين، طالما ذرات مختلفة يبقى ده اسمه مركب. طيب ده عبارة عن غاز. طب لو جيت قلت لك CH4 اللي هو اسمه الميثان، طب هنا كربون ماسك 4 هيدروجين يبقى اسمه مركب. هل ينفع اقول لك CH2 ده برضو عبارة عن ميثان؟ هتقول لي لا. ليه؟ لان المركب اتحاد ذرات مختلفة بنسب وزنية ثابتة. يعني علشان اقول عليه ميثان لازم الكربون يمسك 4 هيدروجين،
لكن كربون ماسكه 2 هيدروجين يبقى ده مش اسمه ميثان. طب في عندي غازات على شكل اكاسيد لا فلزيه، يعني ايه اكسيد لا فلز في شكل غاز؟ لو جيت قلت لك CO2 ثاني اكسيد الكربون. طيب هنا كربون لا فلز ماسك في الاكسجين، يبقى ده انا لسه قايل لك اكسيد يبقى عباره عن لا فلز ماسك في الاكسجين او فلز ماسك في الاكسجين. هنا لا فلز ماسك في الاكسجين هنقدر نقول عليه اكسيد وهنقدر نقول عليه غاز. دلوقتي بقى بعد ما عرفنا عن ايه حمض يعني ايه قاعده، عايزين نعرف الفرق ما بين الحمض القوي والحمض الضعيف، وعايزين نعرف الفرق ما بين القاعده القويه والقاعده الضعيفه. بص يا سيدي، لو معايا محلول، المحلول ده بيبقى عباره عن ماده دايبه جوه الميه. طب الماده دي بتبدا جوه الميه بتتحول لايونات موجبه وتتحول تاني لايونات سالبه. طيب ايه اللي بيحصل بقى لو رحت جايب سلك نحاس وحطيته جوه المحلول بالشكل ده كده ورحت موصل لمبه؟ اللمبه هتنور. ليه؟ لان حركه الايونات دي بينتج عنها حركه للالكترونات جوه السلك ده. طب يبقى انا دلوقتي هحط السلك ده وجواه اللمبه في المحلول وهبدا اعمل تقليب، الايونات هتبدا تتحرك، الالكترونات تبدا تتحرك في السلك، يبقى الايونات جوه المحلول بينتج عنها حركه للالكترونات جوه السلك ده. طيب تمام جدا. طب اللمبه هتنور بنفس الدرجه لو شلت المحلول ده وحطيت واحد غيره؟ لا طبعا. ليه؟ لان كميه الايونات بتاع كل محلول بتختلف عن التاني. يعني كل ما الايونات ما تزيد كل ما يكون توصيل الكهرباء عالي، وكل ما الايونات دي ما تقل كل ما يكون توصيل الكهرباء قليل. يبقى هيوصل كهرباء بدرجة كبيرة نتيجة ايونات كتيرة، فبنسميه محلول الكتروليتي قوي. طب هيوصل كهرباء بدرجة قليلة لان الايونات قليلة، فهنسميه الكتروليت ضعيف. مبدئيا كده في حاجة عندي اسمها الكتروليت. ايه الالكتروليت دي؟ كلمة الكترو معناها ايه؟ معناها كهرباء. طب وليت معناها موصل. يبقى المادة اللي هنقدر نقول عليها الكتروليت معناها ان هي بتوصل كهرباء. واي مادة علشان نقول عليها الكتروليت لازم تتفكك في المحلول لايونات موجبة وايونات سالبة. يبقى انا دلوقتي معايا نوعين من المواد، في مادة هتتفكك وتدي لك ايونات كتير يبقى هتوصل كهرباء بدرجة كبيرة يبقى هنسميها الكتروليت قوي، وفي مادة هتدي لك ايونات قليلة يبقى هتوصل كهرباء بدرجة قليلة يبقى هنقول عليها ايه؟ الكتروليت ضعيف. طب لو جيت مثلا اديتك في المعادلة دي ادي ال HCl اللي هو حمض الهيدروكلوريك، ده لما يجي يتفكك بيتفكك لايه؟ حمض الهيدروكلوريك هيتفكك للH الموجب ويدي لك الCl السالب CH3COOH. ولو جيت بقى اديتك السهم كده رايح جاي ده هيتفكك CH3COO سالب، دي اسمها مجموعة الاسيتات. طيب دي مادة عضوية. طيب زائد الهيدروجين الموجب. طيب تمام جدا. ايه الفرق ما بين السهم واحد وسهم هنا رايح والسهم التاني جاي؟ سهم هنا رايح معناه ان تفاعل تام. يعني ايه تفاعل تام؟ يعني المادة مجرد ما اتفككت خلاص الايونات هتفضل موجودة في المحلول مش هينفع يرجع تاني، يبقى ده اسمه تفاعل في اتجاه واحد. الايونات هتبقى كتيرة في المحلول يبقى هيوصل كهرباء بدرجة كبيرة. لكن ده بقى ده اسمه حمض الاسيتيك. طب ايه حمض الاسيتيك ده؟ هو ليه السهم بتاعه رايح جاي؟ معنى ان السهم رايح جاي معناه ان التفاعل بتاعه ايه؟ عكسي. يعني الحمض يبدأ يتفكك للايونات بتاعته وتبدأ الايونات تتحد مع بعض وتبدأ تكون الحمض من اول وجديد. هنا الحمض اللي فوق حمض الهيدروكلوريك مجرد ما تفكك للايونات خلاص مش هينفع الايونات تكونه من اول وجديد. ليه؟ لانه حمض تام التأين، معناه ان هو بيتحول للايونات. طالما تم التأين والايونات هتفضل موجودة في المحلول يبقى الايونات كتير يبقى هيوصل كهرباء بدرجة كبيرة فهنسميه حمض قوي. لكن ده بيتفكك للايونات والايونات تبدأ تتحد تاني وتبدأ تكون الحمض من اول وجديد يبقى الايونات هتبقى قليلة يبقى هيوصل كهرباء بدرجة قليلة، يبقى ده عبارة عن غير تام التأين.
يعني ما بيتأينش بدرجة كاملة. طيب يبقى هيوصل كهرباء بدرجة ضعيفة، علشان كده هنسميه ايه؟ هنسميه حمض ضعيف. لكن حمض الهيدروكلوريك كان ايه؟ كان حمض قوي. نفس النظام على القواعد. لو جيت قلت لك ايه؟ هيدروكسيد الصوديوم، المادة دي قوية، هتبدأ تتفكك في المحلول ان ايه؟ موجب زائد ال OH السالب. طب لو جيت بقى قلت لك ال NH4OH هيدروكسيد الامونيوم، دي لما تيجي تتفكك هيبقى السهم بتاعها رايح جاي، تدي لك ايون امونيوم وتدي لك ايون هيدروكسيد. هنا في المعادلة الاولى مجرد ما هيدروكسيد الصوديوم اتفكك خلاص سهم واحد، يبقى ده اسمه تفاعل تام التأين. طيب طالما تم التأين يبقى الايونات كتير، يبقى هيوصل كهرباء بدرجة كبيرة، يبقى هنسميها قاعدة قوية. ليه قلت قاعدة؟ علشان فيها ايه؟ فيها هيدروكسيد. طب هنا هنقول عليها ايه؟ هنا معناها انها بدأت تتحول للايونات، والايونات بدأت تتحد مع بعض تاني وترجع تكون هيدروكسيد الامونيوم، يبقى هنا الايونات هتبقى قليلة، يبقى هيوصل كهرباء بدرجة قليلة، يبقى هنسميها ايه؟ قاعدة ضعيفة. كده يبقى الحمض القوي ده بيبقى جاد التوصيل للكهرباء لانه بيتفكك والايونات بتبقى كتيرة في المحلول، والحمض الضعيف بيبقى رديء التوصيل للكهرباء لانه بيبقى ضعيف التفكك او بيبقى غير تام التأين، فالايونات بتبقى قليلة، علشان كده بيوصل كهرباء بدرجة قليلة. نفس النظام القاعدة القوية هتبقى جادة التوصيل للكهرباء لانها بتتفكك برضو والايونات بتبقى كتيرة، والقاعدة الضعيفة بتبقى رديئة التوصيل للكهرباء لأنها غير تامة التأين والأيونات بتبقى قليلة، علشان كده بيوصل كهرباء بدرجة قليلة. قبل ما ننهي حلقتنا النهاردة، يا ريت يا شباب تاخدوا الكورس بجدية وتهتموا بيه لأن هيفرق معاك جدا في المنهج نفسه. ودي كانت حلقتنا النهاردة، ونتقابل إن شاء الله في فيديو جديد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.